أنا حابة أوجه شكر ليكم بصفة عامة. بجد تدريب ولا غلطة، لا غبار عليه حقيقي. حتى التقصير اللي كان مننا إحنا، باشمهندس حسام الله يبارك له، يعني صراحة ما كانش بيتأخر، كان باله طويل جدا جدا. الالتزام اللي انتوا كنتوا ماشيين عليه خلانا إحنا مجبرين إن إحنا نكمل، حتى في أصعب الأوقات اللي كان بيبقى فيها وقت إن احنا ما نحضرش. ال- المرونة في إن انتوا توفروا المحاضرات حتى بالرغم إنه في ناس ممكن ما تحضرش، ده برضو كانت ميزة من ضمن المميزات. وأتمنى بجد التدريبات الجاية تبقى فيها حاجات فيس تو فيس، مش بس أونلاين. ويعني مش عارفة أقول إيه تاني أكتر من كده، بس فشكرا حقيقي جدا ليكم. يعني الشباب وفوا وكفوا في حق البشمهندس، وكل ما هنقدر نقوله يعني آم، مش هيبقى يعني مش هيبقى زيادة عليهم، يعني هيبقى في نفس السياق. احنا ممنونين ليه وشاكرين ليه مجهوده وتعبه معانا على المدى ده. ومش هقدر اقول برضو يعني كل المؤسسات وكل الأكاديميات بيبقى فيها أخطاء. مش هقدر أديكم الدرجة الكاملة، بس هي دي طبيعة الأمور. يعني ما فيش حد في الدنيا بيدعي الكمال، لكن قدرتوا رغم الظروف ورغم المصاعب اللي واجهتوها إنكم تقدموا محتوى جميل ومحتوى فعال فعلا. ربنا يجازيكم خير على كل مجهودكم وتعبكم معانا، وإن شاء الله ربنا يجمعنا في كورس تاني إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بتكلم عن أول شيء عن الإدارة. يعني إحنا ما شاء الله، يعني أنتوا كنتوا سايقيننا من غير ما نشعر. يعني إحنا ما كنا حاسين غير إنه شنو مواعيد المحاضرة، الليلة السبت، الليلة الثلاث. فكنا يعني أنتوا مركزين معانا جدا في مواعيد المحاضرات. حتى أنتوا قاعدين معانا هنا إحنا ما كنا حاسين بقعدكم، لكن لما تكون عندنا مشكلة، بالذات أنا بتكون عندي مشاكل كثيرة جدا، طوالي بلقى الرد. الحمد لله رب العالمين، يعني في تعاون جدا. بالنسبة لأستاذ حسام، أنا ما حقدر أتكلم عنه، لأنه بصراحة يعني الكلمة الوحيدة اللي حقدر أقول عليه إنه هو ابن ناس ومحترم جدا. ما في فرق بين أستاذ وطالب، لا بالعكس. يعني حتى هو ذاته كان بيتكلم معانا وبيشرح لنا بسلاسة. بيت العلم المصري إدارة، تدريس، والزملاء الكرام، والله بحييكم تحية كبيرة. حابة أقول للزملاء احتمال فيكم في ناس جداد، أنا دارسة مع بيت العلم المصري من 2021. فاللي هي بيت العلم المصري من ناحيتين: من ناحية أكاديمية ممتاز لا يعلو عليه، إداريا أكاديميا. من ناحية مادية فهو أقساطه يعني، والمبالغ اللي بياخدها مبالغ ولا تسوى شيء بالنسبة للكورسات التي تقدم، حقيقة وصراحة. يعني أنا درست مع كم معهد، الفائدة اللي بحصلها ما حصلتها إلا في بيت العلم المصري، صراحة أنا أقولها. وعندكم رحابة الصدر واسعة ومدرسين أكفاء، بتمنى لكم مزيد من التقدم إن شاء الله. وشكرا لكم. الكورسات والله كلها كانت شيقة ومفيدة، كل كورس أنا بستفيد منه أكتر من التاني. شكرا للباشمهندس حسام، وبرضو في مهندسة مروة، وللإدارة. لا، انا بشكركم جميعا جدا جدا يعني على المجهود المبذول، وبشكر باشمهندس حسام طبعا. صراحه كانت اول تجربه ليا معاكم وانبسطت جدا يعني، واتضاف لي معلومات جديده جدا يعني. فانا ما كنتش متوقع ده كله، لكنها التجربه الاولى وليست الاخيره ان شاء الله. بشكركم جدا جدا على الدعم. أنا شاكر ومقدر. أنا يمكن التجربة الثانية مع بيت العلم المصري، وصراحة مثل ما قالت الأخت يعني العلم المقدم مقابل التكلفة شيء لا يصدق يعني. مش معناتها انه بعد ذاك كمان معلش يعني ما زيدوا لنا كمان بعد ذاك الفيز بالنسبه للناس الاخرين. نحن يمكن بالنسبه لنا بنشوفه معقول كثير جدا كتكلفه. المشكله نحن بتواجهنا، لكن كمان التحدي في انه صراحه المعلومه اللي بنلقاها والعلم اللي بنستلقيه والجديد من العلم
بيخلينا نتحمل نساهر. يعني أنا في الإمارات فارق ساعتين تقريبا من توقيت مصر. لكن صراحة المعلومة الواحد بيستفيدها والعلم الواحد بيحدث معلوماته والمعرفة اللي عنده بيخلي الواحد مشدود انه متى الوقت يجي عشان يواصل. اشكركم، يعني اشكر استاذ حسام واشكر الاداره، تجربتنا مع كثير ممتازه، وبنوصي صراحه يعني احنا بقينا نوصي كثير من الناس انه يعني يستفيدوا، حدثوا معلوماتكم، بمقابل زهي جدا ممكن ترقي معلوماتك تكون اب تو ديت، تحدث البيانات بتاعتك كويس. يعني اشكركم كثير. أنا لما بديت دخلت في المشروع ده كنت واقف من العمل، وكان الهدف بتاعي في إنه أنا أدخل وأتعلم شيء جديد على سن يكون سنة لي. والحمد لله بتوفيق ربنا سبحانه وتعالى اتحصلت على وظيفة وداومت، لكن داومت في وظيفة بمشي 100 كيلو يومي و100 كيلو راجع ذهاب وإياب. رغم ده كنت حريص جدا، وحرص ده نابع من انه يعني الرساله اللي بتجي بتاكد المحاضره والتوجيه بتاع المحاضره بشكل يعني مرتب ومنظم من الاستاذه خلود ومن الاداره بشكل عام يوم السبت والثلاث. ده كان دافع كبير جدا لانه انا اواصل واستفيد من الباشمهندس حسام، واستفيد من كل النقاشات اللي كانت بتتم من كل الجروب. فمشكورين جدا جدا على المعلومات اللي قدمتوها لنا والاستفادة اللي احنا استفدناها. شكرا جزيلا.